Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, je vais vous montrer dans cette vidéo comment créer des t-shirts sur Photopea ou bien utiliser Canva et par la suite vendre ces t-shirts sur le site Redbubble. Alors dans un premier temps, خاصكو ضروري تكريو account, le compte Redbubble, c'est très simple, c'est pas difficile. Comme moi, j'ai déjà créé un compte. Après, غادي تحطوا فيه les t-shirts ديالكم ولا les designs ديالكم. Alors, l'étape numéro 1 اللي غادي نتبعوها, c'est que أننا on va faire le design. فين غنقادو هاد لي ديزاين؟ كاينين deux outils. Alors, في هاد la vidéo غادي نشوفوا كيفاش غنقادوه في Photopea. و je vais vous expliquer شنو كتعني فوتوبيا وشنو هو هذا اللوجيسيال. ابخي في لا فيديو اللي موراه غادي نديرو كيفاش نديرو لو ديزاين في كانفا. الوغ ديجا قبل ما نديرو لو ديزاين خاصنا نعرفو شنو هما لي ديمونسيون ولي فورما اللي كيقبلهم ريد بابل باش كتقاد لو ديزاين ديالك. ماشي غتجي وتقاد لو ديزاين avec n'importe quelle dimension ou format ou la taille تجيبها من راسك نو مي هو عنده واحد البوليتيك ديالو عنده واحد لي كونديسيون ديال لا تاي ديال شاك ديزاين ولا شاك نوع ديال باغ اكزومبل غتقاد تيشيرت ولا غتقاد ساك ولا غتقاد ديزاين شغل بوشيت تليفون ما يمكنش دير لو ميم ديمونسيون ديال التيشيرت على البوشيت ديال التليفون سي با لوجيك. الوغ لي ديمونسيون كاين عندهم هو في لو سيت ديالهم غادي تلقاو في لا ديسكريبسيون لو لين هذا غتلقاوه في الديسكريبسيون تلقاو فيه كاع لي ديمونسيون لي فورما اللي كيقبلهم غيد بابل بور فيغ واحد لو ديزاين على واحد لي برودوي اللي كاينين في غيد بابل. الوغ سينون غادي تمشي لاكاي في لو سيت ديال غيد بابل تمشي لاكاي cliquer sur vendre après concevoir vos œuvres باش كتمشي concevoir vos œuvres عندك هاد comment concevoir fermeture غتمشي dimension et format وكتخرج لك هاد la page فيها les dimensions. Alors مثلا حنايا on veut par exemple في هاد لو كا ديالنا créer des vêtements. Alors les vêtements هو كيقول لك voilà leggings ها هما لي ديمونسيون ديالهم وتقدر تيليشارجي حتى لو موديل ici. تيشيرت لونغ تيشيرت بريميوم هادو هما لي ديمونسيون avec des pixels. تيشيرت غرافيك الا باغ اكزومبل كتخدم انت شي لوجيسيال واحد اخر ما تيخدمش بلي بيكسل تقدر دير تيليشارجمون sur جوجل بلوتو دي كونفرتيسور كيفاش يكونفرتيسي لك من بيكسل حتى باغ اكزومبل ملي سنتيمتر و جو سي با. les t-shirts graphiques, après les sacs à cordon, houses d'ordinateur, pochettes et comme ça, les coques, les tapis de bain par exemple pour les décorations des maisons et les papeteries et voilà l'art mural كلشي كاين هنايا. دونك ما كاين حتى شي حاجه ما غتجيبش من راسك لي تاي اي لي ديمونسيون. ابري غنمشيو نشوفوا لوتي اللي كنخدمو انا ou vous pouvez utiliser n'importe quel outil pour faire le design ديالك. Alors انا j'utilise Photopea. علاش Photopea parce que Photopea هو واحد لوتي بحال فوتوشوب يلجو لو ميم رول مي Photopea اون لين تقدرش ماشي ما تقدرش تيليشارجيه ما تحتاجش تيليشارجيه بور لي جون اللي مثلا ما عندوش واحد مثلا ما عندوش ليسباس في البيسي ديالو وبيان كيقدر يقاد غير باغ تليفون ما يقدرش يتيليشارجي فوتوبيا يقدر يخدم غير اون لين. دونك هاد فوتوبيا قلنا يجو le même rôle que Photoshop. أنا عندي Photoshop, j'utilise Photoshop pour autre chose, mais في هاد le cas on va utiliser juste Photopea. Alors Photopea كتقدر دير تكليكي على new project. دونك هما كيعطيوك هنا il vous propose واحد les designs ولكن سي بغيتي انت دير لو ديزاين ديالك راه كيعطيك لي ديمونسيون. دونك غنرجعوا لي ديمونسيون غناخذوا لي ديمونسيون اللي عندنا هنايا 2875 2875
وعندنا 3900 fois 3900 راهي كاينه الريزوليوشن -70 توجور وكدير create. فوالا. الوغ ابخي فاش كيعطيك هاد الباك جراوند اشنو كدير كتمشي تشوف ديجا كتاخد اون ايدي على شنو هما لي تيشيرت ولا اشنو هما لي ساك باغ اكزومبل تفوكاليزيتي على لي تيشيرت راه لي تيشيرت تفوكاليزيتي على لي ساك على لي بابيتري على لي كوسان كوم تو فو. المهم انك تفوكاليزيتي على شي حاجه. هنا مثلا حنايا بغينا تيشيرت كتمشي تشوف ديجا شكون هما لي تيشيرت لي ترند سواء كتمشي لجوجل ترند سواء كتمشي لامازون سواء كتمشي لبينترست سواء كتمشي لسبريتشارت ولا تري سبرينغ ولا اي حاجه بغيتيها. المهم لي سيت اللي كيبيعوا لي تيشيرت ولا اللي كيبيعوا لي برودوي كوم كوم هادشي اللي حنايا تنقادو فيه مثلا امازون. فوالا الا دخلتي لامازون تلقى ان مثلا هادو هما لي تيشيرت لي طالعين طوندونس دي تيشيرت جو بونس عاديين بور ليتي. الا مشينا مثلا البينترست درنا تيشيرت populaire نديرو 2020. فوالا my favorite daughter give me this t-shirt. فوالا نقدروا ناخذ هاد الديزاين بون توكا كتبقى ليدي ديال لا بيرسون يقدر يدير شي ايده اخرى ترامب اور ليدر. نقدروا حنا نديرو هادي ونديرو ترامب اور ليدر نقدروا نديرو مام اور ليدر ولا دادي اور ليدر ولا كوم تو فو. الوغ غنرجعو لفوتوبيا غتمشي تاخد تكليكي هنا نديرو مام اور leader وغادي نمشيو نشونجيو لو تيم ديال هذيك الكتابه. من هنا كتكليكي على دي سيريال وكتمشي تشونجيه هنايا كوم سا. ناخدو مثلا شي حاجه سامبل على الكتابه جو بونس كتبغي شي حاجه سامبل. نشوف واش كاينه اريال. لا مكايناش اريال. بريفيو لودين. فوالا مام اور ليدر. تقدر تكبر باغ اكزومبل هاد مام بوحدها مام ودير هاد وتزيد لهنا هادي الوسط وهاد ليدر حتى هي تكبرها. فوالا نقدروا هاد مام باغ اكزومبل نديروها بشي كولور تجي لهنايا وغدير باغ اكزومبل تكليكي على هادي غادي نديرو مثلا هاد مام نديروها مثلا نديروها بهاد بالصفر بلو جون اي فوالا اي tu mets مام اور ليدر. تقدر تزيد بزاف ديال لي ديزاين دابا هنايا شنو تيديرها تكليك دغوا بخير. المهم حنايا ليسونسيال سي كو نعرفو كيفاش غنكتبو هذاك لو ديزاين. ابخي اش كدير كتجي للباك جراوند هنايا كتكليكي عليها كدير ديليت. علاش درنا الباك جراوند ديليتينيها باسكو الا خليتي الباك جراوند بهذاك لا كولور اللي هي بيضه كوم سا غادي هو غياخد ان كونسيديراسيون هاد الباك جراوند وفاش غتمشي تحطو على لي تيشيرت غادي يحطوا لك بالباك جراوند بيضه. حنا هنا بغيناها شفافه دونك غنحيدو هاد الباك جراوند و اون فا enregistrer export as png. خاص ضروري الاكسبورت ديال هذيك الكتابه تكون png دونك png. après on va mettre save. هنايا راه télécharge ليا في لو بي سي. après كنرجعوا لغير بابل
cliquer le site. On va cliquer ici sur le compte d'Anna. On clique sur ajoute une nouvelle œuvre. Alors, fâche à ajouter une nouvelle œuvre, à dire charger une nouvelle œuvre. Alors, on va le téléchargement, new project, comme ça. Voilà. Voilà, on va télécharger Lina, Mom, our leader. كتبدا تعمر هاد لي زانفورماسيون دونك لي زانفورماسيون اللي كاينين هنا هو ديجا عندك هنايا لي لونغ فرونسي انجلي دوتش اسبانيول اي وحده بغيتي تكتب بها راه سي فالابل تقدر تكتبها اون فا شوازير مثلا حنا فرونسي نديرو مثلا leaders مثلا تي leaders t-shirt. الوغ هنايا تقدر تكتب اي حاجه ابخي لي تاغز فريمون لي تاغز هما اهم حاجه في اي حاجه عندها علاقه بلي تي شيرت ولا مهم vous vendez واحد لو برودوي في نيمبورط كيل سيت اهم حاجه هما لي تاغز باسكو هذاك لا بيرسون فاش كليكي ولا كي تابي في لا ريشيرش واحد لو نون اوتوماتيكمون اي حاجه كنتي درتيها في لي تاكس كيطلع لو برودوي ديالك مع هذوك لي برودوي لي هو كي يشارش هذوك لي برودوي او مثلا حنايا نديرو هنايا مام نديرو ليدر نديرو مامان فيرغول دونك الفيرغول هي بحال هاشتاغ après autre chose نديرو guide our leader المهم تقدر تمشي باغ اكزومبل تقدر تمشي لجوجل طابي هاشتاغز ودير ليدر اوكي هاند كاينه هاشتاغ ليدر leadership motivation entrepreneur love نقدروا نديرو حنايا مثلا بحال هكا ونرجعو برودوي ديالنا غادي نديرو مثلا فارغول نديرو leadership نقدروا نديرو autre chose love نرجعو نشوفو شي autre chose success business comme tu veux donc جوجل راه فيه بزاف ديال الحوايج راه يكفي انك طابي هذاك لو مو وغيعطيك بزاف ديال لي ريشيرش ديسكريبسيون تقدر تكتب على لو طرافاي ديالك نتايا هنايا شنو درتي سينو سي با شي حاجه اللي زعما ضروري خاصك ديرها بخي هو اش كيدير لو غيد بابل باش مزيان سي انه كيحط لك لو ديزاين ديالك على تي شورت وانت كتبقى تشوف واش غتموديفي شي حاجه واش شي حاجه خاصها تحايد ولا مام اور ليدر فوالا دونك فيتمون امبريسيون ستاندار مثلا انا بغيت نخلي هذا جو في لو موديفي كندير ليه لي كولور مثلا عجبتني هذا مام اور ليدر سبر في هاد لا كولور تقدر في هاد لا كولور هذا زوينه جات هنا دونك tu appliques les modifications après حتى هذا مثلا موديفي مثلا نخليه هنايا appliquer les modifications هادو pour les produits اللي بغيت تخليهم يبانوا في البوتيك ديالك ولا في غيد بابل يبانوا في الباج سينو ما تبغى مثلا هنايا نخليو هاد ستيكرز التليفون نخليوها نموديفيو شويه بور موديفي مثلا هاد لا طاي كتبان كبيره هنايا اش كدير تصغرها بحال هكا وتجيبها تحطها في الوسط فوالا et tu fais appliquer alors مثلا حنايا بغينا نديزاكتيفيو هادي ناكتيفيو مثلا موديفيو لي كوسان نديرو بحال هكا نحطوها نبدلو لا كولور ديال الكوسان موديفي
فوالا شو كي يبان داك الشي زوين. ابخي مثلا ما بغيتش هادشي يبان، جو ديزاكتيف خلي هادي جو ديزاكتيف زوينة هادي في الساعة. موديفي غنجيبو هاد اور هنا وجوست موديفي هادشي عادي، راه سي با دو تو صعيب هادشي. جو ديزاكتيف غنخلي لامبريسيون غنديزاكتيفي هذا ونديزاكتيفي هذا، جو ديزاكتيف هذا. ابخي هنايا كيقول لك ميديا سيليكسيون جوسكا دو. شنو هي الطريقه اللي درتي بها انت هاد لو ديزاين؟ فوتوغرافي ديزاين، عندك لو شوا ديال دو شوز. اسكو تان كونتوني ادولت، يعني كيحتوي على هاد الشي نوديتي اي لانجيري لانغاج ادولت حاجه نو. هاد الشي كيبقى تو الموند. tu sélectionnes ان البرودوي ديالك كيبان على تو الموند اوبتيميزي et tu mets j'ai le droit de vendre enregistrer l'œuvre. Après qu'il t'enregistre l'œuvre dialogue, le produit dialogue, ça prend même pas une seconde ou 2 secondes. Voilà. Donc voilà, youpi, votre œuvre est en ligne. Voilà, Waban d'abord le produit en ligne. Voilà, Waban elle a les stickers, elle a l'impression, elle a les t-shirts chinés. كيبقى هادشي موديفيكاسيون الا شي حاجه ما بغيتيهاش تبان تقدر ما تبانش. ابخي تقدر دير فوالا، ها هي هذيك الوسادة. سي بون، فوالا لو ساك سي تري جولي. فوالا دونك هذه هي لا ميثود باش تحط لي تيشيرت ديالك ولا لي ديزاين ديالك سور ريد بابل. بور لا بروشين فيديو غادي نشوفو كيفاش نديرو لي ديزاين افيك كانفا. كانفا فريمون واحد لوتي اللي هو اسونسيال و فريمون très important وفيه لي ديزاين واعرين pour mettre هاد لي ديزاين على لي تيشيرت. Donc à très bientôt, j'espère que فهمتوا هادشي وتقدروا تحلوا دابا par la suite la boutique ديالكم. و merci de faire partage, like pour la vidéo et à très bientôt. Merci.